نشارك معكم حليوه اللوز. غندير غير واحد شويه، واحد الكيلو ولا ربع ما واصلش، السنيده، شوية النافع، مولينيكس. نطحنو هكا خضر، ما نحمرو ما والو. هو دابا داك اللوز طحنتو ما شاء الله، عطا خير بخير ربي، عطا خير الله تبارك الله ما شاء الله. طحنتو مع السنيده ولا بودره. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم، اهلا وسهلا بكم. كنتمنى لكم التوفيق والسعادة خوتي خواتاتي اللي داخل الوطن خارج الوطن. ندير معكم غريبة المعلكه ديال اللوز بالقشره ديالو، ما مطحون ما محمر ما والو، ما مسلوق ما محمر، بالقشره ديالو هكاك طحنتو. عندي 3 د البيضات، غادي ندير غير البيض ديالهم. فيه 3 ديال المكونات، كاين اللوز مطحون مع سنيده والبيض، واحد المعلقة مع مرش ديال النافع، حيت ديك النكهة ديال اللوز انا كتغلبني، درت واحد شوية ديال النافع طحنته مع اللوز نيت. دابا غادي نحضرها معكم، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. اللوز وثلاثة ديال البيض لا غير، 3 مكونات ما فيهاش كاع ديك قوة القوامات. هي دابا العقدة ديالي انا عجنتها، حكيتها مزيان باش تنسجمت مع بعضياتها مع داك البيض، ما فيها لا زيت لا خمارة لا حتى شي حاجة، فيها واحد الطريقة ديال الملحة، سنيده، اللوز، معلقه ديال النافع باش نغير الذوق ديال اللوز كيجيني مجهد. ايوا تشلعت الله. دابا هي غريبة ديالي ديال اللوز، شي كيقولها المعلكه، شي كيقولها غريبة، شي انا قديتها درت لها داك اللويزات في الوسط. دابا غادي نديرها طيب. داكشي ديال اللوز ما عبرهش، المهم زلافه وواحد شوية ديال اللوز، كاس ونص ديال السنيده. الا الله عطاني هاد 30 حبه، 32 حبه، كنشاركهم معكم اخوتي. مع déjà درت داك الريشبونه، درت واحد الشكل اخر وزدت مع هاد شوية هذا، كنحط في ال goûter ولا في الفطور هكا الصباح، كنحط داك الحبيبات اللي ما قدرش ياكل الخبز كياكل داك الحبيبة ديال الكاطو. انا كنشارك معكم اخوتي هاد الحليوه هادي غريبة ديال اللوز، ما فيها لا زيت لا خمارة لا vanille لا حتى شي حاجة، لا زبدة لا والو، بياض البيض واللوز والسكر سنيده مطحون مع اللوز. دابا هي غريبة ديالي وجدات معلكه ديال اللوز، كنقول لها غريبة.